مملكتي، كل ذكرياتي كانت هناك، لكن أنا هنا ضيفة. عرفتي فرقت قد إيه؟ منك لله يا سليمان، أنت اللي بهدلتني كده. كفاية ظلم يا نازلي، كفاية ظلم. هو سليمان عمل إيه لكل ده؟ أنت عشت حياتك واقفاله على الغلطة، بتفرحي وأنت بتكسريه، كأن ألمه هو اللي كان بيفرحك. حرام عليك يا نازلي. حرام عليا أنا؟ وهو مش حرام عليه اللي عمله فيا؟ خسرني أخويا ودمر ابني، دمر حياتي وخلاني بقيت ضعيفة. حاسة إن أنا ضعيفة وملطشة للي يسوى وما يسواش. أنا عمري ما كنت ضعيفة يا دولية.